Problems 1. Wave generator produces 16 pulses in 4 seconds. Calculate A. The frequency. B. The periodic time. Frequency equal number over time. Number of cycles 16 pulses over time 4 equal 4 hertz. This is number A. Number B. Periodic time T equals 1 over frequency. ممكن أقول time على النمبر ما عنديش مشكلة. يبقى 1 over 4 اللي هي ب 0.25 second. 2. A vibrator takes 2 milliseconds to move from position of maximum speed to that of maximum displacement. What is the frequency? نبتدي نرسم مثلا simple pendulum. ده الماكسيمم speed point. طيب فين الماكسيمم displacement؟ أهو دي الماكسيمم displacement point. فأنا لو مشيت من هنا لهنا فبيقول لي التايم بتاعنا ب 2 ملي سكند. طيب التايم ده 2 ملي سكند multiply 10 باور نيجاتيف 3. طيب النمبر اوف سايكل هو الحته دي الامبليتيود النمبر اوف سايكل بقد ايه؟ 1 over 4 ده كوارتر. طيب جميل. frequency number of cycle over time يبقى الفريكونسي number of cycle بكوارتر والتايم 2 تايم 10 باور نيجاتيف 3. طيب يطلع لنا عندنا على طول بالكالكوليتور 125 هرتز. 3. A vibrating string takes 10 power 4 microsecond to make its maximum displacement. What is its frequency? طيب نيجي ناخدها واحدة واحدة كده. احنا عندنا التايم ب 10 باور 4 مايكرو سكند. المايكرو بكام؟ هنبص على الجدول 10 باور نيجاتيف 6 سكند. وكأن التايم 0.01 سكند. ده بالكالكوليتر. طيب maximum displacement يعني الامبليتيود والامبليتيود represent كوارتر. كوارتر يعني كوارتر الكومبليت اوسيليشن. يبقى انا عندي اقدر اقول ان ال n equal 1 over 4. يبقى الفريكونسي equal n over t 1 over 4 divided by t اللي هي 0.01 يطلع لي على طول ب 25 هرتز. 4. A wave of frequency 640 Hz propagate at velocity 3.2 times 10 power 4 centimeter per second. Calculate. A. The periodic time. B. The wavelength. أول حاجة الفريكونسي ب 640 Hz. ال V الفيلوسيتي ب 3.2 multiply 10 power 4 بس ده سنتيمتر بير سكند وكأنها سنتيمتر over second multiply 10 power negative 2 اتحولت لمتر. وتحت سكند مفيش كونفرجن مفيش تحويل خالص وبالتالي الفيلوسيتي هتطلع بكام؟ خلينا نعملها على الكالكوليتور هتطلع ب 320 متر بير سكند. نيجي بعد كده نقول لحضرتك طيب انا عايز اجيب البريودك تايم. اجيبها ازاي؟ تعالوا ناخدها واحده واحده. نمبر ايه؟ البريودك تايم 1 over frequency يعني 1 over 640 بالكالكوليتور هتطلع ب 1.56 multiply 10 باور نيجاتيف 3 سكند. ده البريودك تايم. بي طب انا عايز الويف لينث. مفيش مشكله. الفي ايكوال لامدا نيو. الفي 320. طب واللامدا انا عايز اجيبها والفريكونسي 640 يبقى اللامدا ايكوال 320 over 640 ب 0.5 متر. 5. If the wavelength of a green light is 5000 angstrom, its velocity is 3 times 10 power 8 meter per second. Calculate the frequency of green light. عايزين نجيب الفريكونسي بتاع الجرين لايت. نجيبها ازاي؟ نقول له طب انا عندي الويف لينث 5000 angstrom. الانجستروم تايم 10 باور نيجاتيف 10 في الجدول وكأن الويف لينث لو عايز تكتبها 5 تايم 10 باور نيجاتيف 7 ما عندناش مشكلة. ده الويف لينث. ال V عندنا ب 3 تايم 10 باور 8 متر بير سكند. Calculate the frequency. ال V equal lambda nu 3 تايم 10 باور 8 5 تايم 10 باور نيجاتيف 7. الفريكونسي عايزينه يبقى الفريكونسي هنعمل 3 تايم 10 باور 8 divided الرقم ده بزيرو fraction هتطلع لي ب 6 multiply 10 باور 14 Hz. If the velocity of propagation of water wave is
1.5 meter per second. Calculate the number of waves. أنا عايز أجيب number of waves through distance 60 meter. Given that خلينا ناخدها واحدة واحدة كده. Number of complete waves pass in 1 second is 30 Hz. دول corresponding لبعض، يعني دول مع بعض كده، يبقى أنا عندي number equal 30 لما كان التايم equal 1 second. دول مع بعض كده يدوني ايه؟ اكيد هيدوني الفريكونسي. فالفريكونسي النمبر على التايم، يعني 30 divided 1 تطلع ب 30 هرتز. طيب عندي الفريكونسي وعندي الفيلوسيتي، يبقى انا عندي قانون بيقول ان الفي equal لامدا نيو، يبقى انا 1.5 اللامدا عايزها والنيو عندنا ب 30، يبقى اللامدا equal 1.5 divided 30 هتطلع على طول وانا مغمض كده ب 0.05 او 1 على 20 متر. نقول له قانون لامدا equal distance على النمبر، فيبقى انا عندي اللامدا equal distance على النمبر. نيجي هنا اللامدا ب 0.05، الديستنس ب 60. طب والنمبر انا عايز الديستنس لما كان النمبر ديستنس ب 60 وعايز النمبر بتاعتها، يبقى النمبر equal 60 divided 0.05، يبقى النمبر كده هيطلع لي 1200 wave. في طريقة تانية، اختار أي طريقة للحل. If the velocity of water waves at a certain point 1.5 meter per second. If the number of waves is 24 waves, the number in a distance، يعني number of waves ده كان في distance كام؟ 120 سنتيمتر، ما اشتغلش بالسنتي. multiply 10 by negative 2 وكأن distance 1.2 متر. calculate the frequency. طيب عشان اجيب الفريكونسي، طب الديستنس والنمبر اكيد هتجيب لي حاجه، هتجيب لي الويف لينث. لامدا equal distance over النمبر، distance 1.2 over 24، يبقى اللامدا equals هنعملها عالي على طول بالكالكوليتور كده، او تعملها بدماغك لو انت راجل بتعرف تحسب، هتطلع ب 0.05 متر. طيب نبتدي نقول لحضرتك ال V equal لامدا نيو 1.5 0.05، الفريكونسي معرفهاش، يبقى الفريكونسي equal 1.5 over 0.05 اللي أكيد هتطلع بكام؟ ب 30 هرتز. 8. A vibrating source of frequency 640، يبقى الفريكونسي ب 640 هرتز. Calculate the number of waves، أنت عايز النمبر. Produce the till reach a person at distance لما كانت distance equal 20 meter from the source. Given that the velocity of sound in air ال V في الاير equal 320 meter per second. طيب انا معايا الاتنين دول ال V والفريكونسي، اكيد يجيبوا لي الويف لينث. شاطر، يبقى لامدا نيو يبقى 320، الويف لينث انا عايزها multiply 640، يبقى الويف لينث هتطلع ب 0.5 متر. طيب نيجي نقول لحضرتك القانون بيقول ان اللامدا equal distance على النمبر، اللامدا عندنا ب 0.5، الديستنس ب 20، يتفضل لي النمبر. أكيد النمبر هيكون 20 over 0.5 اللي هتطلع ب 40 waves. 9. A train stops in a station and makes a sound with frequency 300 Hz. If a man is stopping at distance, added distance 0.99 kilometer، ما بينفعنيش كيلو، نبص على الجدول، time 10 power 3 meter. From the train and hears the sound after، يبقى time 3000 millisecond multiply 10 power negative 3 عشان يتحول لسكند، يعني بنتكلم في التايم ب 3 سكند. خلينا نحط دي كده قدامنا سكند، ونحط برضو التانية الديستنس هتبقى بكام؟ الديستنس هتبقى ب 990 متر اهي. نيجي نكمل. From the beginning of the sound calculate the wavelength of this sound. عايز يجيب الويف لينث، عايز يجيب اللامدا، ما اعرفش. طيب انا معايا فريكونسي ومعايا ديستنس ومعايا تايم. طيب انا معايا الديستنس والتايم دول يجيبوا لي ايه؟ يجيبوا لي فيلوسيتي. يبقى ال V equal distance over time، يبقى 990 over 3، ويبقى لي كده من التايم V equal 3
30 متر بير سكند. ده كده الفيلوسيتي. معاك الفيلوسيتي ومعاك الفريكونسي، الاتنين مع بعض ال V equal لامدا نيو، يبقى 330. اللامدا أنا عايزها، والنيو عندنا ب 300، يبقى اللامدا equals 330 over 300 يطلع ب 1.1 متر. 10. A tuning fork of frequency 320 Hertz vibrate near an air column of length. ادي length يعتبر distance 1200 برضه سنتي، يبقى multiply 10 power negative 2 عشان تعتبر الديستنس اتحولت لمتر، اتحولت لكام؟ ول 12 متر اهو. وادي الفريكونسي عشان نبقى فاهمين. ماشي. If the first wave formed at the beginning of the column reaches its end when the fork starts to produce the 13th wave. خدناها في الحصة، يبقى النمبر اوف ويفز هنا بكام؟ النمبر اوف ويفز اكيد هيكون ب 12. Calculate the velocity. طبعا بسهولة جدا الديستنس والنمبر يجيبوا لي لامدا، يبقى لامدا distance عن نمبر، يبقى 12 over 12، يبقى اللامدا ب 1 متر. ده اللامدا. نقدر هنا نجيب ال V equal لامدا نيو، ال V عندنا equal لامدا ب 1 والنيو ب 320، يطلع لي ب 320 متر بير سكند.